الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه سيد المرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين أما بعد يا من بدا جمالك من كل ما بدا بعد ہزار جان مقدس ترا فدا ما مدحت محمدا بمقالتی لیکن مدحت مقالتی بمحمدی اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا